مرحبا، كيفكن؟ اليوم بدنا نعمل تتبيلة الكفتة. أول شي فرمنا شوية بقدونس مثل ما شايفين، فرمناهن فرمة صغيرة، وهلأ نقعناهن شوي بالمي وحطينا شوية ملح. وهلأ من بعد ما صفيناهن من المي للبقدونس فرمنا فوقهن بصلة كبيرة وبصلة صغيرة، فرمناهن فرمة خشنة. وهلأ بدنا نفرمهم بال blender ومنفرمهم لحتى يصيروا عنا بهيدا الشكل. وهلأ في عنا هون نص كيلو لحمة مفرومة، وهون هلأ بنزيد عليهم ملعقة صغيرة ملح، وبنحط كمان ملعقة صغيرة من 7 البهارات، وهيك بندعك كل المكونات مع بعضها منيح. وهيدا هو شكل الكفتة، صارت جاهزة معنا للقلي. وهيدا هو شكل الكفتة من بعد ما خلص، ريحتهم كتير حلوة وطعمتهم كتير طيبة. أتمنى تجربوها ما رح تندموا. ما تنسوا تعملولنا like و subscribe للصفحة عشان يوصلكم كل جديد.